المستقبل السوري. Syrian Future Movement. السلام عليكم وأهلا بكم في وجها لوجه. على الرغم من علامات الاستفهام التي تثيرها قوى المعارضة السورية في سلوكها منذ بداية الأحداث، يبقى ما يحصل على صعيد الفصائل المسلحة التابعة لها هو الأكثر إثارة والدهشة، بالأخص في التوقيت وبعد انتفاء الضربة العسكرية الأمريكية على سوريا، مما طرح العديد من التساؤلات أبرزها: هل الصراع الدائر بين قوات داعش والجيش السوري الحر هو بالإنابة عن الدول الإقليمية الداعمة للمعارضة بعد حذفها من التسوية القائمة بين روسيا من جهة والولايات المتحدة من جهة أخرى؟ هل ما يجري في كواليس نيويورك اليوم من انخراط لإيران بهذه التسوية، وهو انخراط لإيران بهذه التسوية؟ هل الجيش العربي السوري سيستفيد من الصراع المعارضة لإعادة السيطرة على المناطق التي خسرها؟ أم أن ما يجري يرسم الحدود الجغرافية للصراع العسكري؟ وهل الأزمة السورية أعادت التوازن العالمي عبر بروز دور لروسيا الداعمة للدولة السورية؟ وهل نحن أمام نظام عالمي جديد؟ كل هذه التساؤلات وغيرها نناقشها الليلة، ومعنا هنا في الاستوديو الكاتب الصحفي الأستاذ شار جبور، ومن دمشق عبر الأقمار الصناعية المحلل السياسي الدكتور وائل مولى، ومن تركيا عبر الهاتف رئيس تيار المستقبل السوري الدكتور زاهر البعدراني. أهلا وسهلا فيك أستاذ شار. شكرا جزيلا. يعني ما يجري اليوم في سوريا يعني أعاد عفوا قبل البدء معك بالحديث دعنا ننتقل إلى تركيا. أستاذ دكتور بعدران أهلا وسهلا فيك. أهلا وسهلا فيكم يا أخي الكريم. عزيزي، ما يجري اليوم بين قوى المعارضة المتشددة وجيش السوري الحر يبرز علامة استفهام. هل ما يجري اليوم تقاسم نفوذ؟ وهل ما يجري هو بالإنابة عن الداعمين للمعارضة السورية؟ يعني هل هي حرب بالإنابة؟ السؤال أنا ما عم بسمع صوتك، مو واضح، بدك تعيد السؤال إذا تريد. هل ما يجري بين القوى المعارضة اليوم من صراع مسلح هو على السيطرة على الأرض، أو هو بالإنابة عن الدول الداعمة لهذه المعارضة التي تتصارع على الأرض السورية؟ أخي الكريم، بداية لابد أن نعلم أن هناك محطات مرت بها الثورة السورية وانتقلت فيها هذه الثورة من مراحل الانتصارات إلى مراحل مؤقتة كان فيها انتصارات. أحد أسباب هذه المراحل والوصول في الثورة إلى هذا المستوى هو استطاعة النظام خلال الفترة الماضية أن يحاول أن يتغلغل في جسد الثورة والثوار، سواء على مستوى القيادات السياسية أو سواء على مستوى القيادات العسكرية في الداخل، إضافة إلى أنه كان وما يزال وسيبقى يلعب على مستوى من اللعب التي نخاف ونخشى فيها في سوريا أن تتفاقم وأن تزداد وأن تصل إلى مرحلة الانفجار، ألا وهي ما يتعلق من الاقتتال الطائفي أو الديني أو المذهبي أو العرقي أو حتى القومي. فكما تعلم أن النظام يدعم كثير من المجموعات المسلحة الموجودة اليوم على الأرض في داخل سوريا، سواء بشكل مباشر أو بشكل غير مباشر. يعني عفوا دكتور هون دعني أقاطعك. هل يعقل للنظام الذي يحارب المسلحين ويدعي أنهم يعني إرهابيين أن يدعمهم في وقت أنه هو يعني هناك مجازر بين بعضهم؟ يعني هذا السؤال يعني وعلامة استفهام، يعني عفوا يعني هو من أجل إضعاف الجيش السوري الحر وشباب الجيش السوري الحر والذي بصمته سورية بامتياز. لابد من إيجاد مجموعات موجودة على الأرض مسلحة تحمل تنظيم وفكر إسلامي متطرف حتى يستطيع من خلالها ومن خلال توسيع نفوذه على الأرض أن يقول للعالم إن النظام السوري هو الأقدر على امتلاك زمام الأمور في المرحلة القادمة في سوريا. ولو أنه كتب لهذه المجموعات المتطرفة بين قوسين التي يدعمها
النجاح على الأرض فسيكون الوضع هو عبارة عن تفجير سوريا بداية، ثم الانتقال إلى تفجير المنطقة، وسيكون أول المتأثرين لبنان. إذا هناك أطراف من النظام أو هناك النظام يقوم بدعم هذه المجموعات من أجل أن يسوق نفسه عالميا على أنه الأقدر وعلى أنه الأنسب لقيادة سوريا في المرحلة القادمة، خصوصا بعدما قام بتسليم سلاحه الكيماوي أو استطاع أن يتفق مع العالم أنه سيقدم ما عنده من أسلحة. الآن يعيد عرض نفسه من جديد. لماذا هذه المجموعات المسلحة؟ ونسأل، لم يكن لها دور سابق على الأرض بشكل الحراك الموجود اليوم، سواء مما يسمى داعش اللي هي دولة الإسلام والعراق في العراق والشام، أو حتى جبهة النصرة، لماذا؟ أو حتى الBKK الأكراد، لماذا لم يكن لهم امتداد وتوسع على الأرض كما لهم اليوم؟ طيب دكتور، خلينا نختصر نحن وياك لانه وضعنا الوقت قصير نحن وياك. السؤال الثاني، هل تعتقد اليوم انه الدول التي دعمت المعارضه اولا هي لم تدعمها فعلا، وثانيا هي المعارضه المشرذمه اصلا، يعني لم يكن لها برنامج ولم يكن لها حضور سياسي، هي من خسرت المعركه اليوم؟ سؤالك جميل. يجب أن نعلم أن المعارضة لم تدعمها أيادي سورية، وإنما دعمها نظام عالمي. لهذا النظام العالمي توجهات في داخل سوريا، وهذا النظام العالمي، وإن صح خليني أبدأ أتكلم عن المنظومة العربية التي تحيط بسوريا، سواء قطر، السعودية وغيرها. هذه الدول كما تعلم لها ارتباطات سواء بدول أوروبية أو بأمريكا التي هي الدولة العظمى إن صح التعبير. فإملاءات تحركاتها إنما تكون من خلال قرارات هذه الدول العظمى، وكما تعلم أن هذه القرارات تتغير وتتبدل بحسب الوقائع اليومية على الأرض. لذلك لما راهن الائتلاف الوطني على أن يكون له دور من خلال ما سيعطيه الغرب من دور، خسر. ولما رهن موقفه وكلمته ووجوده بحسب ما تريده أمريكا أو تريده أوروبا، وأصبح عبارة عن دمية بيد الغرب، فقد خصائص وجوده على الأرض سواء في المرحلة الحالية أو في المرحلة القادمة. عظيم. ربما يستغرب الكثير ما أتكلم به الآن كتيار المستقبل المعارض، ولكنني أرى أن أول الطريق لإيجاد الحل إنما هو بوضع اليد على الجرح وتوجيه الأمور نحو نصابها. نحن يا أخي الكريم في المعارضة عبارة عن شخصيات لها امتدادات دولية. هذه الشخصيات للأسف أصبحت كالدمى تحركها دول عن البعد كريموت كنترول. فإذا لم يكن قرارها بيدها ولم تأخذ المبادرة من أجل أن تعيش نبض الشارع السوري وتوجه الشارع السوري، فلن يكتب لها الحياة ولا النجاح. رئيس تيار المستقبل السوري الدكتور زهر البعدراني، أنا أشكرك وآسف يعني للقطع لأنه الحوار مع الضيوف عنا هون حيكون طويل، إن شاء الله بنستضيفك مرة ثانية هنا معنا بالاستوديو. تيار المستقبل السوري. Syrian Future Movement.